يفرز كويس. دايما يا جماعة في الاستخبارات يعني على حسب ما انا اعرف ان هم ما بيجوش كده هوت وواحد هو اللي بيستلم الموضوع من البداية للنهاية، لا، واحد بياخد حاجة والتاني بياخد حاجة والتالت حاجة والرابع حاجة، كلهم بيمسكوا كده الزبون ويقعدوا يفصصوا فيه ويشتغلوا عليه خطوة بخطوة. فالدكتور اللي كان من رئيس الأدب الفرنسي في جامعة عين شمس هو اللي قدر يفرزها. ده مش كده وبس، كمان كانت المنحة اللي بتتعمل بره للمتفوقين كانت بتتعمل لواحد بس اللي هو المتفوق الأول اللي بيطلع يكمل التعليم في فرنسا، إلا لأنها ما كانتش الأولى، وكانت المركز الثاني توسط وعمل إن المنحة تبقى للأول والثاني ومخصوص علشان تروح في فرنسا، وسافرت في فرنسا. طبعا أبوها، عايز أفهمكم إن أبوها هم كلهم كانوا عائلة يعني كانوا متيسرين الحال، مفيش أي سبب يدعو لكده غير إن هي ما عندهاش الوطنية نهائي. هي كانت ذكية جدا ومتمتعة بلباقة وحضور ما بين الناس. أبوها كان بيشتغل مدرس في ليبيا بعد كده في الوقت دوت. سافرت هي على فرنسا وابتدت إن هي تدرس هناك، وفي نفس الوقت ابتدت تحاول ان هي تلتحق بالشغل نتيجة اتصالات وعلاقات. التحقت بعمل في السفارة المصرية في فرنسا، إلا إن هي ما كملتش لعدم تأهلها والأسباب معينة، وكانت قابلت ساعتها أحد السفير المصري، وبلاش ذكر أسماء، هقول اللي هو أو أحد الدبلوماسيين المصريين عفوا، وهقول الدبلوماسي المصري يبقى هو اسمه حتى لو هو معلن. أنا حابب إن أنا أتكلم بالطريقة دي. وهي بتدرس ابتدت تتعرف بطلبة وطالبات. واحدة من الطالبات كانت بولندية يهودية، عزمتها في حفلة واتقابلت بيها وبعض اليهود التانيين، وابتدت تتكرر اللقاءات لحد ما هي كانت بتفرجها طبعا على شرايط على دي إسرائيل اللي بيصوروا لكم ان دي دولة الأشرار ودولة الشياطين. شوفي إسرائيل في التلفزيون، إسرائيل جميلة ازاي واحنا مجتمع مسالم، والعرب هم اللي بيكرهونا عمال على بطال، لكن احنا ملايكة ما بنعملش اي حاجة. ابتدى غسيل المخ من هنا ان دي دولة إسرائيل الجميلة والتقدم اللي احنا فيه والتقدم العلمي والتقدم الثقافي والتقدم العسكري، وابتدى من هنا تتجند واحدة واحدة، إلا إن كان الضابط اللي بيجندها كان من أخطر ضباط الموساد في إسرائيل بمعنى الكلمة، وده كان مرشح على فكرة إن هو كان يمسك رئيس الموساد الإسرائيلي، إلى إن هي تم تجنيدها بشكل قوي جدا وبقت ماهرة جدا جدا. Nous sommes embarqués sur les effets de l'après-guerre, c'est-à-dire sur les effets de la déroute égyptienne totale. Si leur honneur personnel, national était très atteint, peut-être trop atteint en 67, maintenant il se regagnait. فطبعا كان في ضابط للأسف الشديد انه كان ضابط مهندس كان في احد المواقع الحساسة. الضابط ده يا جماعة كان بيتمنى رضاها، كان عايز يخطبها باي شكل وهي ما كانتش مدياله اي ريق. فطبعا لما قعدت تتكلم معاهم في الموساد قالوا لها هو ده اللي احنا عايزينه، تنزلي مصر وتقابليه وتبدأي تجنديه. نزلت مصر وابتدت اتصالات معاه واتقابلت معاه ووهمته ان احنا هنتجوز وان احنا هنتخطب، وابتدت تفهمه ان انا شغالة تبع منظمة دولية بتهدف للسلام ومنع الحروب. وابتدى من هنا تجنيده، وكانوا بيتقابلوا في شقة في المعادي. المشكلة ان الضابط ده كان في موقع حساس جدا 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 يا جماعة، فبالتالي ابتدت تحصل تجند الضابط، اتعلم المراسلات وتعلم كل حاجة. كانت مصر في الوقت ده في عند سينا ما كانش عندنا قبلها حاجة اسمها حائط الصد الصواريخي اللي هي الصواريخ الدفاع الجوي، فمصر ابتدت تعمل حائط صد صواريخي. حائط الصد دوت بيبقى عبارة عن فيه خرسانات. المشكلة ان من قبل ما الخرسانة تكتمل يجي صاروخ بوم ويقوم ضربها، بوم ويقوم ضربها. وكانت حائط الصد الصواريخي ده كان مهم لحاجتين مهمين جدا. الحاجة الأولانية علشان طيارات الاستطلاع الإسرائيلي ما تجيش
عند ارضنا ورا في الجبهه بتاعتنا احنا وتصور وتعمل عمليات استطلاع. والحاجه الثانيه للعمليات الحربيه اللي بعد كده في حرب 73. ده بالاضافه ان فرق الاستطلاع المصريه اللي كانت بتعبر القناه بالليل وبتعمل عمليات استطلاع بتتكشف. فانتوا تخيلوا كميه الشهداء اللي استشهدوا عند حائط السد الصواريخي دي قد ايه من ضباط ومن جنود، وان ولادهم اترملوا استشهدوا في سبيل الله وسبيل مصر، والناس اللي راحوا من الاستطلاع اللي كانوا بيستشهدوا منهم بسبب الحقيرة هبة سليم وبسبب الضابط ده. ابتدى الموضوع يعني ابتدت الأجهزة في مصر يحسوا ان في حاجة غير طبيعية. حتى الرئيس السادات الله يرحمه حس ان في حاجة مش عادية، في اخبار بتتنقل، في حاجة مش عادية بتتعمل في الموضوع ده. وكانت الأجهزة المصرية المخابرات المصرية ابتدت تتتبع. قالوا ان الموضوع ده ما بيخرجش غير بره 7 ضباط هم اللي عندهم السر للغايه والاماكن ديت. تخيلوا ان رئيس الضابط ده وهو طبعا ذو مكانه رفيعه جدا بدون ذكر اسماء معلش، لا يمكن ابدا قال لهم انتوا ممكن يعني لما كانوا الاجهزه الامنيه في مصر بتتحرى ورا الضباط قال لهم انتوا ممكن تتحروا في ال7 الا الضابط ده، لان الضابط ده لا يمكن ما فيش عليه اي شبهه واكتر واحد ملتزم واكتر واكتر واكتر. انتوا شايفين يا جماعه يعني اشد واحد كان ممكن يبان ان هو اخلاص والتزام وي هو اللي طلع منه ده بسبب كذا حاجه، حبه ليها. وشوفوا تاثير الست او المراه ازاي، حبه للمال. والحاجة الثالثة يعني ده مفيش أي انتماء، ما عملش أي حساب للشهداء زمايله اللي بيستشهدوا في الأمور ديت. ابتدى الضابط ده يراقبوه من خلال واحدة من المراسلات اللي كان عملها، ولما لقوا اريال موجود فوق بيته عرفوا إنه هو وتم القبض عليه. وما كانوش يعرفوا حاجة عن هبة سليم خالص لحد دلوقتي. هبة سليم ديت اعترف بان هبة سليم وراء الموضوع. المصيبة ان الضابط ده كان مؤمن تماما ان الموساد هيقدر يخرجه. طبعا هو بعد ما وقع في الخية خلاص، الاول كان احنا تبع منظمة سلمية، ابتدى بعد كده ان هو في الموساد. بس طالما رجلك انحطت في الموضوع مش هتعرف تخرج منها، هيجبروك بشكل ما او باخر انك انت ما تعرفش تخرج منها. كان مؤمن من جواه ان الموساد هيعرف يخرجه من الموضوع ده. هبة سليم في الوقت ده كانت في فرنسا. كان في احد الدبلوماسيين لما هي كانت شغاله في السفاره، هي كانت طبعا في الاول عايشه مع اسره مصريه من اسيوط، وبعد كده بقت عايشه لوحدها وجابوا لها شقه وبقوا بيدوا لها البوكيت ماني الموساد الاسرائيلي، لانها كمان بقت بتعمل عمليات تجنيد لمصريين جوه فرنسا. ده بالاضافه ان هي بتجمع معلومات خطيره من بعض الكوادر المصريه اللي عايشه في فرنسا. J'espère que c'est comme ça, parce que ce serait bon pour l'avenir. Mais de toute façon, nous avons été surpris par la capacité, par le pouvoir du combattant et de l'unité, et peut-être aussi de l'état-major général égyptien, parce que nous nous sommes embarqués seulement sur les effets de la fin de la guerre de 67, et nous avons complètement oublié 48 et aussi les débuts de 60. فبالتالي بقى ليها مكانة. ده مش كده وبس، دي سافرت إسرائيل 9 مرات، كانت بتعامل مش معاملة مواطنة إسرائيلية، دي كانت بتتعامل كبطلة، لدرجة ان هي قابلت كل المسؤولين الكبار في اسرائيل بما فيهم جولدا مائير اللي قالت لها انت عملتي انجازات لاسرائيل اكتر ما زعماء يهود عملوها لاسرائيل. زارت كل المناطق العسكرية، عملوا لها غسيل مخ شامل. 9 مرات راحت إسرائيل، كانت بتتعايش في إسرائيل مش كمواطنة، كبطلة ماشية في وطنها هناك، ده وضعها، وكانت بتتنقل ما بين الدول بالطريقة دي. فهم عرفوا ان هم لازم يجيبوها. طبعا ما جابوهاش بطريقة الفيلم اللي احنا شفناه الصعود الى الهاوية. طب ازاي جابوها؟ الدبلوماسي المصري عمل خطة لكده. ابوها بيشتغل مدرس في ليبيا، فكانت الخطة، هي عارفة ان ابوها كان قلبه تعبان، فكانت الخطة
ان الدبلوماسي المصري اللي كان على تواصل معاها يفهمها ان ابوها في المستشفى وفي العناية المركزة وان هو محتاج ان هو يشوفها. فطبعا هم الموساد مش عبيط علشان يبلع الطعم بالطريقة دي، ابتدوا يبعتوا ناس في المستشفى علشان يشوفوا هو موجود ولا لأ. ابتدى بقى فيه في دفتر الزيارات، ده فعلا في دفتر الزيارات ده موجود، بس بيطلع واحد تمرجي. طبعا كان في تعاون ما بين المخابرات المصرية ومخابرات الليبية. واحد طبعا مصري من المخابرات المصرية بيطلع في صورة تمرجي، لا دي حالته صعبة وما ينفعش الدخول ليه خالص. بعتوا اكتر من حد تأكدوا تماما ان هو فعلا مريض وان هو موجود في المستشفى دي. في نفس الوقت الاب فهموه ان بنتك انضمت لتبع احدى المنظمات التحرير الفلسطينية وان هي مشتركة في خطف طيارة والموساد عاوز يقتلها، فاحنا لازم هنجيبها من غير ما هي تحس لليبيا، ولازم انك انت تنعزل تماما. وفعلا عزلوا ابوها تماما من الاتصالات نهائيا. فبقى مين الوسيلة الاتصال؟ الدبلوماسي المصري اللي كان في فرنسا واتنقل كان بيشتغل في ليبيا. بقى في اتصالات، انا عايزاه يحضر عندي في فرنسا، حاضر هنجيبهولك فرنسا. وطبعا دي كلها عبارة، اهم حاجة في النقطة دي كانت حرب الخداع والعامل النفسي وضبط النفس اثناء التعاملات كانت بتكون ازاي. الموضوع كله يا جماعه حرب نفسيه مش اكتر. عايزه ابوكي، حاضر، بس جهزي عربيه اسعاف بحيث ان هي تاخده من المطار في باريس، واحنا هنجهزه في العربيه من عندنا من بني غازي ونطلعه وانت تستقبليه. ورجعت تاني في كلامها، لا انا هجيله. وبالفعل وقعت في الخيه، اتحركت، خدت حاجه، طبعا الموساد حجز لها من باريس لبني غازي، بس مش من باريس دايركت، لا، علشان لازم الرحلة طويلة، وتبقى الرحلة طويلة علشان هم حاطين أفراد من الموساد في الطيارة ويقدروا يراقبوا ويشوفوا في حد بيراقبها ولا لا. الرحلة كانت من باريس لإيطاليا ومن إيطاليا لبني غازي. في الوقت ده هم عايزين ياخدوها من ليبيا لمصر عن طريق طيارة مصرية. فالطيارة بتاعت مصر للطيران كانت محطوطة على الران واي وضلموها تماما. الشغل المخابراتي كان هناك في ليبيا ملوش علاقة خالص بشغل الشرطة. فهي لما كانت ركبت الطيارة من بعد ما نزلت في ايطاليا، ومن ايطاليا ترانزيت، ومن ايطاليا تنزل على بني غازي، اول ما طلعت الطيارة واستقر الموضوع دخلت الحمام، وخرجت من الحمام صوتت انا الخاتم بتاعي ضاع مني، وخاتم الماظ، علشان تجبر السلطات الليبية ان هي تبقى مستنية موجودة هناك في ليبيا. ليه؟ علشان لو في اي كمين يبقى في سلطات شرطة موجودة تتدخل ويحصل هرج ومرج يساعدها على ان هي تهرب وتخرج من الموضوع. وبالفعل عملت كده. الدبلوماسي المصري كان موجود علشان يطمنها. طبعا اول ما نزلت الطيارة، هو طبعا كانت المخابرات المصرية مرتبة مع المخابرات الليبية، وبالفعل هي نزلت. الشرطة طلع على السلم بتاع الطيارة، عفوا، هو راح طالع الدبلوماسي المصري قال لهم لا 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 دي حبيبتنا واحنا هنتصرف معاها. خدها على صالة كبار الزوار. طيارة مصر للطيران كانت واقفة مضلمة النور تماما، وقللوا النور تماما في المطار بحيث ان هي ما تشوفش ابدا طيارة مصر للطيران. حتى الحركات اللي هي بتاعت العربيات اللي بتشيل الشنط والأمتعة وقفوها تماما. دخلها في صالة كبار الزوار وقعد معاها، وراح واخد الباسبور بتاعها. واحد مسؤول الامن القومي المصري كان في السفاره الليبيه دخل على انه ليبي وقال له لو سمحت بعد اذنك احنا عايزين نخلص اجراءاتها علشان شنطه سفرها عايزها تبقى عندي في العربيه، علشان يا دوبك ما عندناش وقت ناخدها على المستشفى تطمن على والدها ونرجعها عشان هي لازم تسافر على فرنسا تاني. وابتدى يتكلم معاها ويضيع وقت ويضيع وقت ويضيع وقت، الى ان هم خرج من هنا. دخل 2 من رجالة مصر من المخابرات المصرية وقبضوا عليها وحطوها في الطيارة. وكان طبعا في خطة بديلة ان لو ما نفعتش كده يهربوها على مصر بري. وفي الوقت ده اترصد مكالمات، عرفوا ان هي وقعت في ايد المخابرات المصرية. اترصد مكالمات من مطار ليبيا للموساد في فرنسا.
طبعا جت على مصر. عايز اقول لكم ان تم التحقيق معاها لمدة 70 يوم. اثناء التحقيق كانت مدركة تماما ان هي هتتعدم، ولكن الغريبة جدا ان هي كانت بتقول ان انا بعمل لصالح البلد، لان انتوا شوفوا بقى غسيل المخ اللي هي وصلته لهم. قالت لهم انتوا كعرب وكمصريين، ما كانش لسه الحرب اشتغلت، مش هتقدروا ان كنتوا تنتصروا على اسرائيل، بل كمان هيموت ناس كتيره جدا جدا من الحرب في اسرائيل من مصريين، وانتوا مش هتقدروا ان انتوا تعملوا كده. وتم غسيل المخ ليها بشكل كبير قوي، وتم ترحيلها في السجن. Je n'ai pas cru qu'il y aurait de combat. On était prêts, tout était prêt, mais je n'ai pas cru qu'il y aurait de combat. Jusqu'à samedi à 2h, je crois. Il y avait trois avions qui passaient, puis ils ont fait une rose, vous savez, ils s'ouvrent, et un officier chez nous m'a dit regarde. Alors j'ai vu, on ne savait pas que c'était des MiG, puis ils lancent leurs bombes. Alors c'était le premier moment qu'on a compris que la guerre a commencé, et c'est tout. Mais je n'avais pas peur, on n'avait pas peur au commencement, jusqu'au moment où le vrai feu. Quand on a vu les troupes des commandos égyptiens, au premier moment on a eu peur, puis ça fait peur de voir beaucoup de balles à côté de nous. لما كانت في السجن هي عارفة ان هي واخدة اعدام، حد من قرايبها بعت التماس للرئيس السادات، واتبعت التماس للسيدة جيهان السادات بان هي يفرج عنها. وكانت لما قعدت بقى في السجن بيروى ان هي كان عندها ثقة عالية جدا جدا ان اسرائيل هتخرجها. مش كده وبس، كانت بتقول لهم ان انا مش هقعد من هنا، اوعوا تفتكروا ان انا هروح على حبل المشنقه، انا هخرج من السجن ده على المطار على بره على طول. ده كان تصورها. كانت بتقول ان في منظمات ودول اكبر من اسرائيل هتتدخل في الموضوع وتخرجني، لدرجه ان هي كانت جوه السجن قاعده بلا مبالاه وتحط برفيوم وتهتم بنفسها وبشكلها ولا كأن في اي حاجه خالص. طبعا الدنيا كانت قامت وهاجت في اسرائيل، لان دي التفاحة بتاعتهم، دي بنتهم، مش عايزين يفرطوا فيها خالص. كيسنجر اللي هو طبعا كانت مرت فترة، كيسنجر كان الرئيس السادات ساعتها في أسوان، وكيسنجر اللي هو وزير الخارجية الأمريكي كان راح قبل الرئيس السادات ونزل على أسوان، وقال له في وسط الكلام، كان الكلام ده بالنهار، قال له احنا في التماس من الرئيس الامريكي نيكسون وجولدا مائير ان في بنت اسمها هبه سليم، يا ريت انك انت تلتمس بيها بالاعدام. طبعا الرئيس السادات كان عارف موقفها من البدايه بالنهايه، وطبعا الله يرحمه الرئيس السادات كان داهيه بمعنى الكلمه. عمل نفسه قال له مين هبه سليم دي وايه الموضوع ده؟ طب انا هعرف لك واشوف لك الموضوع ده بالليل وهرد عليك على بالليل، هشوف الموضوع ده مع الجهات المصريه، انا ما عنديش فكره بيه خالص. مشي كيسنجر من هنا، اتصل بيهم قال لهم البنت دي لازم تعدم ويديني تمام وتدوني تمام فورا بالاعدام. هناك بقى طبعا في السجن في الوقت ده هم مش عايزين يعرفوها خالص ان هي هتعدم علشان ما يحصلش حاله هستيريه وحاله. فطبعا المفروض ان هم بيوزنوها علشان الحبل وزنه وطوله وهكذا، وفي نفس الوقت مش عايزين يعرفوا حد من جوه السجن علشان ما يحصلش، كانوا متوقعين ان ممكن يحصل عمليه انتحاريه، اي عمليه تحصل من الموساد بحيث ان هي تتهرب. فبعتوا الضابط اللي جوه السجن، بعت لها قال لها ان الالتماس اللي انت عملتيه واضح كده ان هو هيتوافق عليه، فمحتاجينك انك انت تروحي القاهره. قال لها لازم تتحركي دلوقتي على مصر. طبعا هي فرحت جدا، قالت له مش انا قلت لك ان انا هطلع من هنا على بره مصر على طول. وكان عندها ثقه كبيره جدا جدا